السلام عليكم. في الفيديو الثاني ان شاء الله من البرنامج Adobe Illustrator لما نحاول نتعرفوا على ال blade، نعطيكم فكرة عليه ونحاول نتعرفوا على بعض الادوات من ال Adobe Illustrator. ما يمكننا نعرفو كما قلنا في الاول، كنبكري واحد ال layers ديال الواجهة. هاد ال blade اللي كنستخدمو غير مثلا في carte business، ال posters، ال flyers، بحال في التصاميم ديال ال social media ماشي ضروري. هاد ال blade شنو هو الهدف ديالو؟ هو كيعطينا واحد المساحة، مثلا كنبغيو مثلا نطبعو شي حاجة كنبغيو نقطعوها في المطبعة، كيعطينا واحد المساحة باش من في التقطاع ما تدخلش في التصميم ديالنا. هذا هو الدور ديال ال blade. صافي اليوم نتعرفو على هاد ال bars اللي كاينين هنا. كما كتعرفو أول حاجة نشوفو هاد هادو هنا ثلاثة النقاط اللي كاين لتحت، هادو إلا بغينا نزيدو مثلا شي tools من هادو اللي هنا، ولا بغينا شنو نجيو شي حاجة مثلا هنا، هادو اللي هنا، هادو ديال ال stroke وديال ال fill، هادي إلا بغينا نغيرو ليه ال mode ديالها كما كتشوفو. عندنا هاد اللعيبات هادو هنا، كاين هاد ال mode ديال ال screen هنا عندنا ديال النور. إلا درنا مثلا هاد كيفاش تغيرات الواجهة ديالها، ولا درنا هاد ال full screen mode، هادي كتعطينا full screen. بغينا نرجعو للواجهة ديالنا كنوقفو عليها، رجعنا للواجهة ديالنا. فال tools، أول tools اللي عندنا هي selection tools، وال shortcut ديالها هي V. هاهي كاين هاد الحدا، هاد الايقون ديال layer more، توريك كيفاش كتستخدم هاد ال tools. مثلا عندنا هاد ال shape، مثلا عندنا سيليكسيونو كاملين، بغينا نسيليكسيون حاجة وحدة، دي أول حاجة. ثاني حاجة عندنا selection tools، هادي فيها جوج des éléments، كاين فيها هاد direction selection tool، وعندنا ال group selection tool. هاد ال group selection tool هادي إلا بغينا نسيليكسيونو واحد ال groupe ديال les éléments، وإلا إلا بغينا نسيليكسيونو les éléments واحد. شنو هو الفرق بين هاد ال direction selection tools، هاد اللي بالكحل وهاد الابيض؟ بكل بساطة اش كيما قريتي هنا، هادي قالك select entire object. هاد ال selection الاولى اللي كتمكن لينا باش نسيليكسيونيو l'objet ديالنا كامل، اما العكس ديال هادي هاي select and adjust anchor point and segment to reshape path. هادي كتسمح لنا باش نسيليكسيونيو anchor points. انا نشرح لكم كيفاش هاد anchor points، بحال مثلا هاي هاديك كتسمح لنا باش نسيليكسيونيو anchor points. بحال مثلا انا بغينا مثلا حنا نسيليكسيونيو غير هاد القنت مثلا اللي هنا، نقدروا نتحكموا غير في هذا، مثلا بغينا نتحكموا في هذا، بغينا نتحكموا فيهم كاملين، بغينا نتحكموا فيهم مثلا غير هاد الجوج مثلا. هادي هي الدور ديالها. هاد group selection tools هادي لا بغينا مثلا عندنا مثلا بزاف ديال les shapes، مثلا بغينا نسيليكسيونيهم كاملين، مثلا عندنا هادي مثلا هادي نختارو مثلا هادي، نختارو مثلا هادي، نختارو مثلا هادي، ولا بغينا نطبقو عليهم مثلا شي مثلا نفس ال effect. هادي هي الدور ديالها. صافي هادشي اللي كان في الفيديو، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.